صراحة هي اللي غلبت سكنت قلبي كيفاش ندير حتى ننساها ما نقدر هي اللي تفهمني وعلاش ما تلوموني فيها وراني مريت بعشقية قولوا لا تداويني وغرام ما حاني والحل زاد بيا يا ريت تكون هي اللي مكتوبة لي يا ريت نعيش معها ليام وليالي يا ريت اللي صبرها كيفو وحالي